ما أجمل عندما يكون الإنسان في هذه الدنيا يتمسك بتقوى الله. أنا أقول لمن ابتعد عن تقواه ولمن ابتعد عن الله، أقول لك يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. من يتق الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا، يجعل له من كل ضيق مخرجا.